يا السلام عليكم خوتي خواتاتي، كنتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير. المهم بغيت لكم اخوتي اليوم prank لمن اخوتي غيكون الوالده. اخوتي بغيت ندير لكم هذا الفيديو في الدار، يعني خفت الوالدة تنوض دابا وتسمعني ولا شي حاجة وزاق اخوتي دار بيا مضروب بيا ال prank كامل في ال zéro. المهم شنو غيكون في هذا ال prank اخوتي ديال اليوم؟ غيجي عندي الولد، انا حكم قلت لكم شحال في الساعة دابا اخوتي؟ 7 ديال الصباح وانا كنصور لكم في هذا الفيديو. المهم غيجي عندي الولد، انا اخوتي ملي غنفيق المهم غنمشي انا ندي عند واحد الولد اخر كيصاوب ماكياج، كيصاوب الدار وداك الشيء ديال الدار وداك الشيء العيب. المهم غندي عنده غيصاوب لي غيرسم لي شي ضربه ولا شي حاجة يعني اللي غتكون ما بيناش، على اساس راه انا اللي ضاربو. غيجي حسام غيدخل عند الوالدة كيجري، غيقول لها ولدك شعد عليا وشنو دار ليا وشنو دار ليا. غندخل انا اخوتي يعني غنكمل مع الضربة في دارنا انا، ونشوف اخوتي ال réaction ديال الوالدة كي غتكون. المهم شنو بغيت نقول لكم ثاني، كنتمنى تكون شي réaction زوينة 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 اخوتي. المهم اخوتي ها هو دابا صوبنا الحسام. انا درت اخوتي واحد الضربة صغيرة في ايدي، ها هي زعما جرحه. هو شوفوا هو اخوتي دمار شامل. ما درش غيدير. ها هو اخوتي شعيب باش يدخل، هو شعيب باش الوالدة ما تشكش. المهم غنمشي نانستالي اخوتي كاميرات لما دخلت الوالده. صافي يلا صافي يلا. المهم انا غنصوني يكون على في البلاصة دخل عندي صافي. المهم اخوتي ما تسوش، يلا لا لا دخل شوية دخل شوية. يا أسامة يا المغرب اش قال الناس؟ وشكون؟ أمالك شكون؟ مالك؟ شوف هاد الحال. شكون اللي دار؟ باش هاد الحال الحاجة. شكون اللي دار؟ ولدك شكون؟ شوف. علاش؟ علاش؟ بقاو تناقشوا لي الحاجة بقاش كنفك فيهم. والله تنصدق من يتربى. علاش ضربتو؟ علاش ضربتو؟ الصيامة علاش ضربتو؟ على 400. دير شي ضرب عليك. 400 ريال الفلوس. قال لي حق محتاجه، والله تنصدق فين يتربى. كنحترم حتى الحاجة والله على قبلك. وهذه صاحبي انا 400 حسام. هو واش بغا هو من عندك 400؟ كيتسالى ليا. ايوا عطيها لي تسالي لك عطيها لي. ودري هاد الحالة الحاجة. لا ما يديرهاش لك، ما خاصوش يضرب، كنت تعطيه 400 السير صفر ونعطى معطى. هو يزيرني صح، عطينا 400 ولا مولي بغا يشري النهار الاول سير عندو. انت كنت حاضر. خرج رشيد خرج خرج رشيد. شكون قال لك لا؟ الحاجة والله لا. تاريخ. واش 20 درهم ديالي انا الشميده ولا لا؟ 20 درهم ديالي وي ولا قاسم. خش لي من دار، مش داخل جاي في دار. داخل عندي. واش انا ايدي شنو دار لي؟ خش خش واش زيد ديك لا كيف غيجلس غيمشي بحاله ولا هو مش شفت لا شوف ايه. سخرشي انت يا والدة سخريني دابا ولا رمضان. لا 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 لا. تعرف رمضان راه الصوم على كل شيء، راه على معيور وعلى معاه. اش داخل انت عندنا هذا؟ داخل عندي. شوف دار شكون ندور معاه؟ دار الولد قمر نمشي عند وانت والله لا خرج. اش دخلني من دار؟ مش عايز اكسر شو صافي اخويا حي. وعدتيني صافي وعدتيني وعدتيني صافي صافي وعدتيني غيخرج بحالو صافي بحالو. ضربوا عندي هنا. انا نوري. سخفتيني انا سخفانه من الصباح، انا واقفة في الكوزينة الحاج تحضرت عندي. خرجي من دارنا يمشي بحالو يمشي لدارنا. لا ما خرجي من دارنا انا نوري. وديك الكلب راسي ضارني. ضارب على 400 صاحبي. 20 درهم ديالي انا يحط لي، انا يعطيني 20 درهم ديالي. هاك 20. لا ما ناخذ ولا خديتها من عندك شي. واش بغيتي؟ ولا خديتها من عندك. واش باغي مضاربة؟ ولكن والله لا بتشي في داركم. هيدا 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 طلع مني، طلع مني، طلع مني، طلع مني، طلع مني. انا نوريك، سير هاني. كايناش الهضرة دابا، سير. صافي. ودابا خارجي، اش كتقول؟ خارجي دابا، اش كديري؟ شي مريضه ولا مالك؟ وخارجي يمشي بحاله، خارجي خارجي يمشي بحاله. راه راسي دارني، راه راسي دارني، راه عيني يا حسين، راه عيني يا حسين. وانت وي والله لا بقاش فيها، نقول لك والله لا بقاش. صافي. وصافي، خارجي يمشي بحاله، واش عندك انا وياك اصاحبي؟ شي مريض ولا مالك اصاحبي؟ صافي، ريح ريح. 360 عام هذا رديتها ليا 360 ريال. فين عطاني انت؟ عطاني 360 ريال، عطاني في الصيف ديال اللي فات عطاني 360. قلت لي ماشي فلوس. شنو 260 ريال؟ 400 غنديك. وي وراه مشى دار، وي مشى دار شهادة طبية ولا ما عرفتش شنو دار في السبيطار. بغيت سير déclarer، سير. الشهادة الطبية ما عندكش. سير. انا 20 درهم ديالي شحال عطى لي يا خويا؟ لا شوف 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 شوف، oui غتشوف شنو ديك الحالة، oui. شد الحالة هذه، شوف. oui غتشوف شنو ديك الحاله، شنو ديك الحالة غتشوف. ها هو ماشي فاش شدو قايره فيه قدام عباد الله. وصافي. وصور لي الشهادة فيديو. الطبية كاينه. وصور لي 400 فيديو. ما كايناش حتى. انا نوري وغتشوف شنو ديك الحالة غتشوف، يعني انا تشوف. عطية 400 تشدك 1600. مش عارف خويا، حضرتي كلشي باش عطاني فلوسي، عنده 20 درهم باش عطاني ليا. علاش حتى 20 درهم؟ اش عطاني ليا؟ شنو شاد معايا؟ هادشي راه كيفاش كنت، شوف حالتي كي داير دابا. خويا نزيدو نضحكوا. شوف راسي في المراية. هذا كان عليكم هادشي ديروه برا، صدعتوا لي في راسي. الوالدة صافي، سيري الله، صافي سير، خرج اخويا بحالك، خرج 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 دار. ماشي مريض ولا شري الدواء، خرج بحالك. خرج بحالك اخويا، خرج بحالك. وليدي انا نشري لك، انا نشري لك. واش انت باغي؟ عاود شوية يقول شري الدواء، يلا. انا ناخذ لك الدواء. خرج ما عيطش، جات الدواء و déclarer. سير جيب الورقة، انا ناخذ لك الدواء. واش ريتو انا؟ تا الدواء مضروب بشاقه ورافقه قمشه. اويلي على الدواء ضاربك train. انا مضروب في ايدي، انا بان déclarer، انا مضروب في ايدي، انا طا مضروب في ايدي، صح خويا. 5600 كنسال 5600 حاج من 20 درهم ديالو. وتستلف على اصلا اميني، اصلا اميني شي عليه بحجره، ماشي انا. وانا فتحت لي عينه. ها هو اصلا اجابه فيه بعينه، ماشي انا. سير déclarer بيه. نعلو الشيطان وراسي، شوفوا حياتي بالصباح. صافي الوالد، الله يرحمك والدي، صافي. والله لا خرجتي منها. تخرج بحالك. شوف شوف، باش يخرج، سمع وسمع وسمع، واش بغاش يخرج؟ خليني انا وياه، وخليني انا وياه. احترمتك الحاجه، احترمتك التيه. واحترمتيني برك واسكت. احترمتك ولا احترمتك؟ انا كاع الورقة. حيد طلق، لا طلق منه، حيد الوالد، طلق منه. ريح حسين. طلق منه، خلينا نوري الاخر. عباد الله، عباد الله، عباد الله، صاحبتي. انا وليد اشوف. الله ينعل والديك. سامحيني الوالد، اي اي ناري ناري ناري. واش انا غير prank ناخذ فيه التصرفيق؟ واش واو. اسكت. والله سامح لي، طيب طيب، طايبين على 20 درهم، طايبين على 20 درهم الوليد. ولكن تستني واحد 200، واحد عطية 200. فلوس الدواء بالحاجه، عطية فلوس الدواء. كتستني واحد 200 السنة الوليد. عطية بالحاجة. شوف الحاجة الدواء. ياك قلتي دابا بلاش، ياك قلتي دابا ما وقعش دابا. سمحي لي الوالدة والله. الله يرضي عليك وليدي، شوف. اي اي. عطية فلوس الدواء بالحاجه. صافي دابا خلينا نبوسك الوليد. شحال سمحي لنا ام الحاجه، سمحي لنا. شحال عندك ديال الدواء؟ 6000 كتسنى 20 درهم هي 5600. عطية مع ام الحاجه. 5000 كتسالك 20 درهم، كتسالني 260 ريال، شنو هو؟ راه حرام عليك شهر البحرين هذا، شهر البحرين. انا نكمل بس. والله وليدي لا كنقف والله. دابا حتى كنقف. سمحي لي الوالدة والله، سمحي لي الوالده، انا ما الفطار وكنشربوا اميهم ما كاين باس. والله حتى شحفني معاه ولد، ما بغاش يخرج ليا من الدار، كيقول لك لا ما نخرجش، ما وراسي شكون. دارني، هذه كاع المشكل. المهم الوالدة مسامحة ليا ياك، صافي راه ما نبقاش ندير حتى شي prank، صافي ما نبقاش ندير حتى شي prank والله شي نهار. بصح. خرج.